السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو من قناة ليلي بيوتي، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعاً لنا لنستمر بتقديم المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة جايبه لكم وصفة من الحاجات الجميلة جدا اللي بتطول الشعر، بتكثف الشعر، بتخلي الشعر ناعم، بتمنع تساقط الشعر. يعني كل حاجة عايزاها لشعرك أو لشعرك، لأن الوصفة تصلح للرجال وللنساء وكمان للأطفال من سن 13 سنة ممكن نستعملها عادي خالص. بنجيب التوم اللي هو العادي الفريش، بناخد حوالي راس توم صغيرة زي دي أو حوالي 6 فصوص من التوم. بناخد التوم بنهرسه كويس مع زيت الزيتون، ممكن نحطه في الخلاط وبنضربهم كلهم مع بعض لحد ما التوم بينعم خالص في زيت الزيتون. بعد كده بنفرغه في برطمان وبنغطيه وبنسيبه مش أقل من 24 ساعة. قدرتي تخليه أكتر من كده لمدة 3 أيام أو 4 أيام، برضو من الحاجات الجميلة جدا وهيكون مركز أكتر. بعد كده بس طبعا ما يكونش أكتر من كده عشان هيدي، هو أصلا التوم ريحته مش حلوة، ريحته هتبقى سيئة. بنسيبه زي ما اتفقنا، وبعد كده بنصفيه بشاشة ماشي، وبعد كده بناخد الزيت بندلك بيه فروة الشعر والشعر من الجذور لحد الأطراف، وبنلبس بونيه حوالي ساعتين قبل غسيل الشعر، وبعد كده بنغسل شعرنا. في ناس بتشتكي طبعا من ريحة التوم، ممكن بعد ما بنغسل شعرنا بالشامبو بالبلسم والكلام ده كله بنحط في مية شطف الشعر بعد ما خلصنا غسيله، بنحط معلقة من البن على حوالي لتر مية وبنشطف شعرنا بيه. بس طبعا بنكون قلبنا البن والبن رقت تحت، وبعد كده ناخد المية فقط علشان الشعر ما يبقاش فيه بن. أتمنى الوصفة تعجبكم، وما تنسوش تصلوا على الرسول، اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة.